السلام عليكم متتبعيني الكرام، متتبعين قناتي قناة اسماء اليعقوبي نبيل. جيت اليوم اخوتي خواتاتي باش نهضر معكم ونوريكم البحر ديال مدينه من المدن الاسبانيه، يعني وماشي غير هذا البحر هذا، يعني بزاف ديال البحوره كاملين المصير ديالهم واحد. هذا المصير ديالهم اللي هو خاويين، يعني السياحه بصفه عامه في الدوله الاسبانيه انهارت، يعني هابطه في الخسران. وهذا الشيء كامل بسبب الحكومه الاسبانيه اللي خرجت على اسبانيا، يعني بالتصرف الصبياني ديالها اللي قامت به ضد الحكومه المغربيه. يعني تجاهلت المغرب، تجاهلت العلاقه الاستراتيجيه اللي كاينه. هادو هما الناس اللي كنوريكم، هما اللي كاينين في البحر، يعني بحر على قدو بطوله وبعرضه كتلقاو فيه ناس قليله، يعني ناس على عدد الاصابع، الرمال ديالو خاويه والبحر كذلك خاوي، يعني ما فيهش الناس كثيره، يعني ما جاياش الناس تعوم كيف ما كانت. هما فين الناس كيخرجوا كيجيو للبحر، يعني الناس من جميع انحاء العالم، يعني من المغرب، من تونس، من الجزائر، ومن المغرب بصفه كبيره بالكثره. كانوا بزاف ديال يعني السياح المغاربه كيجيو لهذه الدوله هذه، يعني بحكم العلاقه اللي كانت. ها انتم البحر كتشوفوا خاوي، بحكم العلاقه اللي كانت بيناتهم، علاقه استراتيجيه. ولكن للاسف كنشوفوا هذه العلاقه هذه كانت غير من اتجاه واحد، من الجهه ديال المغرب. يعني الملك ديالنا كان محترمهم وكان كيتعامل معاهم بطريقه حبيه ووديه حتى لاخر لحظه. ولكن للاسف كنشوفوا الخيانات ديالهم يوم بعد يوم. كنشوفوا هاد الناس هادو ناكرين للجميل، ناكرين للعرفان، يعني ناكرين لاي خير قمنا به حنا كدولة مغربية وكذلك كعرب بصفة عامة. يعني هاد الناس هادو مثلا خرج هذاك رئيس، يعني اللي في سبته، رئيس الوزراء الخارجيه، يعني اللي في مدينه سبته المحتله اللي هي المدينه المغربيه، ومع ذلك مخلينهم واكلين خيرنا ورزقنا في بلادنا، يعني من المدينتين، ومع ذلك كيخرجوا بوجه احمر، وجه مكشوف، وكيقول لك المغرب ما بغى ينمي بلاده، بغى يطلع على حسابنا. كيفاش هذا المغرب هذا بغى يطلع على حسابكم؟ وهذا المغرب هذا بمجرد ما سحب يده ولا كيبان يعني العيب ديالكم، ولا كيبان بانكم ما واقفينش على الصح، بان الحكومه الاسبانيه ما وقفاش على الصح وعمرها كانت واقفه على الصح. لو ما كانش المغرب، ما كانتش اسبانيا وصلت لبزاف ديال المناصب، يعني اقتصاديا وسياسيا وحتى الامن ديال الدوله ديالها. كل ما كانش المغرب، ما كانش الامن ديال الحكومه الاسبانيه، ما كانش الشعب غيكون ناعس مرتاح. ولكن غنشوفوا مستقبلا بما ان المغرب ما بقاش حاميهم، يعني رفعوا يدهم من بزاف ديال الامور. ها انتم غتشوفوا السياحه هي الضربات، يعني المغاربه ما بقاوش بغاو يخرجوا للسياحه في الدوله الاسبانيه، ولاو بغاو يجلسوا في بلادهم، يعني فلوسهم اللي غيخسروها في بلادهم. وهذا يعني هذه مبادره حيه من الشعب المغربي. وكذلك كنشوفوا بان هذا يعني الشعب الاسباني بحكومته بكل شيء ليه ناكرين للجميل. لو لم يكن العرب هما اللي كانوا محتليهم، ما كانتش غادي يكونوا عندهم يعني السياحه، المعالم يعني السياحيه، مثلا كالاندلس، يعني قرطبه وغرناطه. قرطبه مثلا فيها لا ميسكيتا، الناس كيمشيو يزوروها. شكون اللي بنى لا ميسكيتا؟ بناوها العرب. شكون اللي مشى بناء الهامبرا، يعني اللي كاينه في غرناطه، بناوها العرب. يعني داك البنيان وداك الشيء كامل اللي كيمشيو يشوفوه الناس في السياحه ماشي ديال اسبانيا، داك الشيء ديالنا حنا العرب. يعني العرب اللي كانوا مستعمرين هما اللي خلاو ديك الحضاره وديك الثقافه، خلاو البصمه ديالهم اللي باقي الان الكل كيشهد بها. ومع ذلك ناكرين للجميل وناكرين للعرفان، وكيقول لك المغرب بغى يطلع على ظهرنا حنا. الا نتوما شنو عندكم باش المغرب يطلع على ظهركم نتوما؟ بالعكس، داكشي اللي كان كيعطيكم المغرب ما بقاش بغى يعطيه لكم. ديك المعامله اللي كان كيعاملها لكم ما بقاش كيعاملها لكم، لحقاش ما كايناش متبادله. ومع ذلك كاين المشكل بينات الحكومه المغربيه والحكومه الاسبانيه، اللي هو مشكل على حساب هذاك المتطرف، على حساب هذاك
الخائن هذاك البوليزاريو ابراهيم غالي، وكذلك على عدم الصدق ديالكم والمحبه والجوره والعلاقه الاستراتيجيه، يعني ما اعترفتوش بالصحراء المغربيه. كون كنتو نتوما اللي في المكان ديالنا، ويعني كره الملك ديالنا نصره الله وايده وحماه، يا ربي يطول في عمره ويخليه لنا، فهو مفخره لكل مغربي. فريمون كنقولها من اعماق قلبي وانا فرحانه بها. يعني كون كان الملك ديالنا في بلاصتكم وكانت مثلا غرناطه ولا مدريد ولا شي حاجه، كان غادي يقول بانها اسبانيا 100%، كان غيوقف وقفه رجل معكم. ولكن نتوما من طبيعه الحال لانكم ناكرين للجميل وللعرفان، كترجعوا باللور وكتلصقوا كل شيء يعني كلشي كتلصقوه حقا اللي درتو ميريكان نديروه هنا. هنا كيبان لينا بانكم ما عندكمش اصلا حتى كلمه على بلادكم، يعني ما عندكمش حتى الثقه في نفوسكم، كتسناو بلاد وحده اخرى هي اللي تسيركم وهي اللي تزيدكم. يعني داكشي اللي قالتو شي دوله كتبعوها، اللي دارتو شي دوله اللي هي كتشوفوها وكتحسوا بها انها اكثر منكم، لانكم نتوما فعلا لا علاقه كتديروا بحالهم. خوتي وخواتاتي، نخليكم مع واحد الفيديو باش تعرفوا اسبانيا كيف كانت سابقا، يعني كانوا فوق الحمارات تيركبوا والحاله اللي كانوا فيها وكيفاش رجعوا المدن ديالهم. عييت من قلب خوتي وخواتاتي ونحط لكم شي فيديو صراحه يكون بالالوان باش تشوفوا الحقيقه مزيانه وتوضح لكم في صوره واضحه، ولكن ما لقيت في نوار وبلون. لحقاش العرب منين دخلوا الاندلس واستعمروها، يعني كان داك الشيء في القديم قبل ما يكون الالوان. يعني داك الشيء باش غنحط لكم هذا الفيديو هذا. خوتي وخواتاتي، نتمنى انني نكون وصلت لكم واحد الفكره ووصلت لكم الحقيقه ديال اسبانيا، ديال الحكومه الاسبانيه ناكره العرفان ناكره الجميل، اللي واخا دير معاهم اللي درتي، واخا يديروا العرب معاهم اللي داروا، ما عمرهم غيعترفوا بالخير ديال هذاك الانسان او ديك الدوله او داك الحكومه اللي دارتو معاهم. هما كيبغيو يمصوا الدماء ديال العرب وما يعطيوش بدون مقابل. والحمد لله اللي الملك ديالنا تدارك الامر، يعني وعرفهم على حقيقتهم وسحب يده وخلاهم، وهانتوما كتشوفوهم كينهاروا يوم بعد يوم. كل نوبه كنلقاو مفاجاه الحكومه الاسبانيه كتنهار سياحه واقتصادا، يعني اقتصاديا، يعني وحتى في المصانع ديالهم وداكشي ما بقاتش عندهم. وكتشوفوا بان اليد العامله اللي هي مطلعاهم يد العرب، يعني العرب هما اللي كيخدموا لهم، هما اللي كيطوروا لهم البلاد. وكنعتقد بان العرب بصفه عامه ما بقاوش باغيين هذا الدل هذا، سيرتو ان الملك ديالنا عز بنا ونصر بنا وهزنا للقدام ومازال غادي يهزنا للقدام. عاش الملك، عاشت الصحراء المغربيه مغربيه ان شاء الله حره، وكذلك سبته ومليليه. نخليكم مع الفيديو. Here at last, the world of today is easily forgotten. For this is the sunniest land in all Europe, the richest land in traditions of a glorious history, the fatherland of valiant men who braved the seas to carry civilization to the Western Hemisphere. This is old Spain. In few places throughout the world today can be seen this age-old method of winnowing wheat, separating the grain from the lighter chaff by tossing it into the air and letting the accommodating wind carry away the waste. The horses are driven over the wheat, dragging a crude device that breaks the dry chaff from the kernels. The ancient city of Granada stands as a reminder of Muslim rule that once created here the wealthy, the splendid citadel of the Middle Ages. 700 years ago, the Moors invaded Spain and held this city for 2 centuries. Their influence upon Granada has gone so deep it is still a city of Saracen architecture and atmosphere. The Alhambra broods over the valley commanding Granada,
And though time and decay have taken their toll, the white walls and towers of the summer palace of the Moorish kings stand with much of their former glory intact and surrounded by the original gardens. For 7 centuries, the work of an ancient king's gardener has defied improvement. Shaded patios offer rest and quiet, and fountains play amid as they did before Columbus sailed to find the passage to India. Beyond these outside walls of great width and strength lies a fairyland of the most delicate architecture, a reminder of Saracen culture and grandeur. The Court of the Lions is the center of the Alhambra and takes its name from this work of an unknown sculptor. And here is the so-called Myrtle Court, with its inviting pool where slave girls once bathed. The most beautiful were selected for freedom. But the most Spanish city of Spain is Seville, for it is here that the scene of Bizet's opera was laid, the city of Don Jose and Carmen, the cigarette girl. And its real history is as colorful as a silken shawl that drapes the white shoulders of a dark-eyed senorita, for it has lived through the rise, the glory, and decay of half a dozen nations. And there is little to suggest that this is today in Seville. Its peaceful byways and stairway streets are seldom crowded with people. The old institution of the midday siesta was originated here and is one of those old Spanish customs. Here was the last Saracen court in Western Europe. Here Isabella of Castile, with the money loaned her by a banker of Seville, financed the expedition of Columbus, which wise men called insane. Here she and Ferdinand built a great cathedral in which their ashes now repose. Seville today is much as it was 4 centuries ago, and anyone would have it so. For although some main avenues are wide and modern, it is like entering another world to stroll through any one of the streets where the atmosphere of the past is still alive. The cathedral built by Ferdinand and Isabella is one of the finest Gothic edifices to be found anywhere, and is the 3rd largest Christian church in the world. The town hall was built in 1526, and the sleepy streets nearby might still be of that era. In the heat of the brilliant midday sun, only the occasional clop-clop of donkeys' hooves or a horse-drawn wagon disturbs the peaceful quiet. Nowhere in Spain are such gems of architectural beauty to be seen. Truly Spanish, yet molded by the Moorish influence. In 1929, the Great Exposition opened here, symbolizing the reunion of the mother country with her former American colonies. Many of the huge buildings that were intended to be permanent structures have become the nucleus of a great Spanish-American university. The gates of Maria Luisa open upon the park surrounding the exposition ground, a park so rich in natural beauty as to be a constant challenge to all other parks of the world. Where temporary fair buildings once stood, now there are palm-lined avenues and a cool shade that is welcome on a summer's day in Seville. The vast building of Spain is still one of the show places of the old exposition. The Alcazar, favorite theme of verse and melody by unnumbered troubadours, actually is the Arabic name of any stronghold or castle. But the most famous in Spain is the Alcazar of Seville. Though built by Christian kings of Castile, its architects were Moors, and they employed all the delicate refinements of their art
in lace-like stone. نتمنى انكم تكونوا شاهدتوا هذا الفيديو هذا وعرفتوا الحقيقه ديال اسبانيا كيفاش كانوا دايرين. شحال هذه في القديم كانوا كيركبوا غير على الحماره، كان البنيان ديالهم يعني كان غير الصفيح، كان البرارات، كانوا عيب الحجر الحمار، يعني ما كانوش غيوصلوا لقدام لو ما كانش استعمروهم العرب. يعني العرب اللي نموهم، العرب اللي عطاتهم الحضاره والثقافه، العرب اللي بناو ليهم، اللي حتى ولاو حتى هما كيعرفوا بالحدائق وبالجردات وبالبنيان العالي الشامخ، يعني واللي الجهود ديال العرب باقي كتبان على اسبانيا. يعني لولا ان العرب بناو وعلاو وقادوا ما كانتش غتكون السياحه عندهم في دوك المعالم التاريخيه، لان ديك المعالم التاريخيه ديالتنا حنا غير هي محطوطه في المدن الاسبانيه. خوتي خواتاتي، الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس وكذلك بلايك. احبكم في الله، وموعدنا في موعد اخر مع فيديو جديد واخبار جديده.